قمرين قمرين دول ولع عينيك، قلبي بيسألني عليك، اتريني بفكر فيك. الاسم الفني هو نور دياب، اسم الشهرة لأني بحب عمرو دياب فاخترت هذا الاسم. هلا في الحقيقة ما حدا اكتشفني، بس أنا لأني بحب عمرو دياب من صغري بغني له دايما. وبعد التمرين أنا لاعب جمباز، كنت بطل عرب بالجمباز ومنتخب سوريا، فكنا نخلص تمرين فأقعد أغني لأصدقائي الرياضيين، فكان كلهم يقولوا لي صوتك بيشبه عمرو دياب، وشوي شوي شجعوني يعني. هلا نحن في مدينة حلب في شيء اسمه أعراس رجال وأعراس نسوان. أعراس النسوان بيجي عازف الأورج مع المطرب، بيقعدوا بغرفة صغيرة وبيغنوا، والقاعة النساء بيكونوا هن عم بيسمعوا الصوت بس. فكنت لما أغني أنا عمرو دياب يسمعوا يفكروا إني عمرو دياب، أو يعني تفاجئوا كلهم. فأتفاجئ بعد الحفلة ما تخلص ألاقي كتير صبايا ويجوا بدهم بس يشوفوا المطرب، يعني متفاجئين من الصوت. هلا أنا بالنسبة لي بدينا بعد الحفلات الأعراس يعني والأفراح بحلب النسائية، صرنا نطلع على بالجامعة أصدقائي ونعمل حفلات مجانية من غير يعني فلوس، ومع اصدقائي عازفين جيتار عازفين اورج، نعمل حفلات بسيطه على قد امكانياتنا يعني. هلا انا ده حلم من احلامي اني اقابل عمرو دياب طبعا، لاني بحبه كثير ونفسي اشوفه. اكيد لما بدي اشوفه انا بدي اقول له اني انا بحبك، وكان عندي حلم اني اكون معه كورال بالفرقه معه يعني اشتغل. بس سمعت من ناس كثير اني عمرو دياب يعني ما برضى يعني، او صعب يعني الحلم يتحقق يعني. أنا بغني عمرو دياب وبغني أغاني خاصة فيني. أنا عندي 8 ألبومات وعندي أغاني كتير نزلت باسم عمرو دياب بالنت يعني بالسوشيال ميديا. طبعا أنا بنزلهم على قناتي باسمي الفني يعني نور دياب، بس بتفاجأ بعد فترة يعني بلاقي غنيتي منتشرة وجايبة ملايين مشاهدات. ناس كتير بتدخل يعني بتحمل الفيديو بينزلوا عليه صور عمرو دياب وبكتبوا عمرو دياب، وأنا مالي ذنب بهذا الموضوع. طبعا هن الناس بياخدوا الفيديو وبيشهروه يعني. طبعا عندي أغاني خاصة أنا كتيرة، رح نغني لكم منها مقطع. اول اغنيه بحياتي كانت هي جاي على نفسك ليه، هي قصه طويله يعني بنحكيها بعدين. جاي على نفسك ليه، راجع بعد ايه، انا مش بكدب لما بقولك اني حقيقي نسيت، يعني خلاص ما بقاش في حياتي لك دلوقتي مكان، أنا مش أنا واحد تاني غير اللي عرفته زمان، ليل نهار تعال حبيبي لا ملام حبيبي خدني ليك، ليل نهار تعال حبيبي قلبي يا حبيبي خاف عليك. هلا أولا هذا الناس يعني ما فهمان، الناس اللي عم تحكي الحكي ما عندها يعني درايه في الموضوع القانوني والقصص هي. اول شيء ما بيقدر حتى عمرو دياب ما بيقدر يقاضيني، لاني انا عم بغني اغاني بشكل طبيعي يعني مثل اي فنان بحفله، عم بغني كل الاغاني. فانا بغني كل شيء، مو بس عمرو دياب وطرب وعبد الحليم وفيروز وام كلثوم وكل شيء، مو عمرو دياب بس يعني. ما في مطرب في العالم بيقدر يقاضي اي حدا عم يغني له اغاني، بالعكس نحن عم نشهر له اغاني، نحن عم نكون دعم له يعني. بكل الحفلات عم غني اغاني لعمرو دياب يعني، فهذا عم بسبب له انتشار اكثر يعني. بالعكس مطربين كثير بيتمنوا العالم كلها تغني له. انا هلا مثلا حدا يجي يغني لي مره في غنيه خاصه لي، هي من الاغاني الخاصه، في شاب مصري بعت لي فيديو انه هو عم بغني لي غنيتي، انا انبسطت كثير وفرحت كثير. بالعكس هي شغله يعني كويسه لعمرو دياب. اي حاجه تيجي من ريحه الحبايب بتطمن قلبي اللي مشغول عاللي غايب، كلمتين يتقالوا منه ولا عنه يطمن قلبي اللي مشغول عاللي غايب.